حنا في المرحلة ديال نقاش الاحرار في المرحلة ديال اقليم الخميسات سيدي علال البحراوي، اللي هي في حقيقة قلعه تجمعيه، قلعه اللي عرفت واحد التنمية بالمجهود ديال الاخوان والمناضلين ديال التجمع الوطني الاحرار والمنتخبين كذلك ديال التجمع الوطني الاحرار. اقليم الخميسات اليوم يعني كان نقاش اللي كان نقاش جدي اللي فيه شنو دار، واللي الاغلبية ديال الرؤساء والمنتخبين والمجتمع المدني راضيين بواحد نسبه 70% على المنجزات اللي كاينه اليوم. وبالطبع هناك بعض النواقص وبعض الخصاص اللي هو يعني كاين، اللي كان فيه نقاش وكان فيه اجوبه من طرف اعضاء المكتب السياسي ومن السادة الوزراء، واللي كذلك حنا غنترافعوا عليه من خلال يعني المواقع ديالنا باش يمكن لنا نحلوا بعض المشاكل اللي هي في المستطاع ديالنا حنا كتجمعيين وكاعضاء مكتب سياسي وكذلك كوزراء. الحمد لله يعني كان جو ايجابي، كان مناضلين يعني اللي هما متشبتين بالحزب واللي تيامنوا بالعمل ديال السي عزيز خنوش واللي تيامنوا بالحزب واللي هما جاوا فرحانين اليوم لهذا اللقاء.